المصارف عم تخترع حيل جديدة لتتهرب من دفع أي فاتورة من فواتير الانهيار. رغم كل شغلة مع النواب والقوى السياسية لخفض أرقام الخسائر المالية، بعدها المصارف خايفة من شغلتين: ينشال جزء من قيمة اليورو بونز وينشطب جزء من رساميلها. ولهالسبب بلش الشغل على 3 إجراءات جديدة لحمايتها. أول حيلة: تحويل الرساميل لودايع. بكل السيناريوهات المطروحة بدهم يتحملوا المستثمرين والمساهمين بالمصارف جزء من الخسائر من رساميلهم هن. هالرساميل مش كلها أسهم عادية، في مستثمرين بيملكوا شيء اسمه fiduciary notes، أدوات للاستثمار يلي حملهم بيطلع له جزء من أرباح البنك بلا ما يكون عضو بمجلس الإدارة وبلا ما يصوت بالمجلس. بنك بيبلس واحد من المصارف يلي سمحت بحسب تقرير مسرب لأصحاب الفيدوشياري نوتس تحويل هالاستثمارات لودايع لتبطل قادرة الدولة تدق فيها، يعني عكس إعادة الرسملة. والمصرف عارف شو عم بيعمل. العرض يلي مقدمه البنك لحاملي الفيدوشياري نوتس بيجيب سيرة خطة الحكومة يلي رح تطال هالأدوات الاستثمارية. يعني عم بيعترف بشكل صريح إنه العملية احتيال واستباء لخطة الحكومة. ليهرب المصرف أصحاب هالوراق من إنه تشلحهم ياهن الخطة، عم بيعطيهم خيار إنه يحولوها لودايع. هالعملية مش بس عم بتخفض قيمة الرساميل المعلن عنها لتهربهم، بس كمان عم بتكبر حجم الودايع بالبنوك وتزيد العبء. يعني بدل ما الأسهم تتحول لأموال عم تنضخ لتدعم الودايع، صارت عم تتحول لودايع إضافية بحاجة لدعم إضافي، كله كرمال حماية المساهمين والمستثمرين بالمصارف على حساب المودعين. تاني حيلة: بيع سندات اليورو بوند. من شباط لأيار 2020 بتفرجي ميزانيات المصارف إنه كفت المصارف تبيع سندات يورو بوندز بقيمة 1.1 مليار دولار. مش أول مرة بتعمل المصارف هيك. ببداية الأزمة وقت عرفت المصارف إنه الدولة ممكن ما تدفع مستحقات اليورو بوندز أو إنه الدولة معقول تجرب تتفاوض، باعت 3.1 مليار دولار من السندات لصناديق استثمار أجنبية. وهيك زتت المصارف طابة المفاوضات على طرف خارجي، ضعف موقف الدولة بوقتها لتعليق سداد استحقاق اليورو بوند. بس هلأ الموضوع صار أخطر، لأنه مين بعد مستعد يشتري بهالظروف؟ أكيد مش المستثمر العادي. هيك سندات مفلسة بتشتريها عادة صناديق استثمارية متخصصة بالتعامل مع الأطراف المتعثرة. Vulture Funds بتشتري سندات الدين بسعر رخيص، واختصاصها تضغط بكل الإمكانات القانونية وتحصل أعلى نسبة من الديون بصرف النظر عن وضع البلدان المنهارة. وهيك بتكون المصارف هربت من احتمال المس بالسندات يلي بتحملها وسلمت رقبة الدولة لصناديق خارجية. ثالث حيلة: تضخيم الميزانيات. عم يستعد مصرف لبنان لإصدار تعميم تسربت نسخة منه بيسمح للمصارف أنهم يتلاعبوا عن جديد بالأرقام على الورق. طلع مصرف لبنان بفكرة تسمح لأصحاب المصارف ينفخوا رساميلهم على الورق، هيك بس ينجبروا يضحوا بنسبة منها بيكونوا عم بيضحوا بجزء من القيمة المنفوخة. التعميم عم بيتزاكى. طلب من المصارف يلي عندهم أكثر من 1000 فرع مصرفي إعادة تقدير قيمة عقارات هالفروعة. كتير من هالفروعة اشتريتها البنوك من زمان وقتها كانت العقارات أرخص، وبعدها مسجلة قيمتها بالميزانيات حسب هالأسعار القديمة. عم بيقول مصرف لبنان: حسبوا قيمة العقار اليوم. الفرع يلي اليوم مسجل قيمته ب 650 ألف دولار بميزانيات البنك بيصير ممكن تسجيل قيمته ب 4 ملايين. هالخطوة قادرة ترفع الأصول من 13 مليار دولار لقيمة بين 30 وال 40 مليار دولار. مش بس لأنه العقارات عالي سعرها، بس كمان لأنه البنوك نفسها هي يلي رح تقدر القيمة الجديدة وما حدا رح يدقق من وراها. لما تجي مرحلة توزيع الخسائر رح تشطب المصارف ببساطة جزء من الزيادة يلي هلأ عم بتزيدها على الورقة. وبدل ما تنجبر المصارف تفوت مصاري بدل الرساميل المشطوبة، رح تكون عم تشطب أرقام على الشاشة وما تفوت شي بدالها. بدل ما يستفيد المودع من إعادة هيكلة المصارف عبر ضخ الدولار، عم ينضحك عليه بعمليات دفترية بلا قيمة. أصحاب المصارف مش ضحايا عم ينطلب منهم يتبرعوا، عملوا ثروات من أموال الدولة وبرضا الدولة وبحمايتها، وعم ينطلب منهم يردوا جزء من هالأموال. بس حتى هيك مش قبلانين، ومصرف لبنان عم يفتح لهم باب ورا باب ليهربوا من دفع فاتورة الانهيار.